تأسير الكربات، وأن نستذكر سيدنا ومولانا أبي الفضل العباس والسيدة زينب بما جرى عليها من المصائب، وأن ننتفع بذلك إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. عاشور ما مثلك شهر بك ابو سجاد ذل على انفسك يا شهر عاشور ما مثلك شهر
بكبول سجاد دل على أنفسك